طالبة ماستر 2 جامعة معهد الصيانة والتنمية الصناعي وهران جديد. Bon، هذا projet راه fin d'études، même pas master 2، en même temps start-up. هذه c'est une serre intelligente، c'est-à-dire la serre traditionnelle طورناها درناها هذا ال système، درنا فيها un système automatisation، système connectivité à distance، c'est-à-dire l'agriculteur ينجم يكونترولي la serre à distance بواسطة الشاشة. درنا فيها système تاع l'irrigation، système chauffage، système ventilation. الحاجة الأساسية هي les capteurs، كاين capteur يديتيكتي l'humidité sol، capteur l'humidité تاع l'air، يديتيكتي الغاز par exemple CO2 et cetera، كاين capteur température. هذه هي. ودرنا système ventilation يتحل ويتبلع وحده، و ventilateur ثاني. Bon، هذه تسهل على الفلاح باش من داره يتحكم في هاد la serre، c'est-à-dire يكون في داره ميكرو ولا حاجة ولا تليفونه، تطلع له شحال راهي ال température في la serre تاعه. الا كانت ال température تناسب هذيك les plantes ça va، الا ما كانتش تناسبها تما يتحكم فيها، يشعل الشوفاج تاعه. كذلك luminosité، الضوء، يتحكم في الضوء لابسه، كاين نباتات يسحقوا الضوء. كاين ثاني système تاع السقي، ثاني هو يتحكم فيه. Capteur تاع l'humidité، كي ديتيكتي بلي التراب خاصة الماء، غادي الفلاح من دار ياكتيفي ال système تاع l'irrigation. كاين هنايا هاد les capteurs، كاين هاد ال capteur تاع الغاز، كاين بزاف، mais généralement في النباتات CO2 هو اللي اثر على النباتات بزاف. Bon، هذا تاع الغاز، هذا تاع l'humidité de l'air مع ال température، هذا تاع l'humidité de sol هوالي. هذه هي، وال système كاع راني خادمه.